Nous sommes des gens de parole. On a donné notre parole بلي le combat on l'arrêtera pas ونكملوه مهما كانت الظروف. C'est ce qui se passe. الظروف تغيرت، امورات تغيرت، لكن المعركة تاعنا هي معركة سياسيه، معركة حريه. donc المعركة هذه ما تحبسش لانها معركة مبادئ، لانها ثورة مبادئ. Donc c'est une révolution de principes, c'est une bataille de principes, c'est une guerre de principes, de principes révolutionnaires pour libérer l'Algérie et créer une nation qui n'a jamais existé, en tout cas dans les temps modernes. On a toujours été dirigé par une entité quelque part, ou par un colon quelque part. Il est venu le temps que le massinisme, que la Numidie reprenne réellement sa place réelle, la place qui lui est allouée, qui lui est due, la place qui lui revient de droit في le monde هذا. Nous existons, nous les Numides, nous existons, la Numidie a existé dans l'histoire, son peuple existe encore. Et comme j'ai vu en me baladant sur les réseaux sociaux, j'ai remarqué un fait social. العراس تاعنا، les mariages تاعنا، traditionnellement c'est des mariages وين les festivités تاعنا بالبارود. Ça veut dire avec des danses guerrières, avec des cavaliers, avec des hommes d'armes, avec des hommes d'armes, ماشي des gendarmes, des hommes d'armes يعني ناس هازين سلاح. Donc c'est dans nos traditions, c'est dans nos gènes. جماعة، nous ne sommes pas un peuple de bergers. الجزائريين ماشي شعب رعيان. الجزائريين c'est un vrai peuple de guerriers parce que علاه؟ Nos ancêtres, c'est les Numides. أجدادنا c'était des guerriers et ils nous ont transmis ça. Et l'esprit guerrier عند الجزائري أو عقلية المحارب عند الجزائري ولا عند النوميدي شفناها في كل أحقاب التاريخ، في كل حقبة تاع التاريخ شفناها. حاجة واحدة ما شفناهاش كانت ديما خاصتنا، وهي المبدأ السياسي أو التنظيم السياسي أو التمحور السياسي. C'est que notre action guerrière ou révolutionnaire soit axée autour d'un principe politique, d'un idéal politique, d'un idéal nationaliste, d'une réflexion nationaliste autour de valeurs à défendre pour créer une nation fondée sur des valeurs. ولا dont les fondements sont des valeurs ancrées dans le marbre. Donc ما زلنا على العهد وشيا بكل حرية، ما زلنا في النضال السياسي لكن بكل حرية، دون انتماءات، دون تشكيلات. نضال فكري، نضال سياسي، ربما وعسى يجعل الله فيه خيرا، لأن الله غالب. مازالوا الجزائريين في الداخل ولا في الخارج بعاد على الفكرة تاع التنظيم، بعاد بزاف، ما زلنا بعاد بزاف على الفكرة تاع التنظيم. كي نشوفوا وضعية المجتمع وطريقة التفكير نتاعو، يعني عموم الناس، نهضروا يعني على la majorité تاع الناس، ما زلنا بعاد، بعاد بزاف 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 بزاف. ما زلنا في الخرافات، ما زلنا في الشعوذة، ما زلنا في الحكايات نتاع النملة راسها قد الجبل، ما زلنا في حكايات الجنون، ما زلنا نمنوا بالخرايفات. Voilà. وهذا الشيء بكل يخلي les jeunes نتاعنا في ال désespoir، في الكاشيات، في la drogue، et bien sûr عندهم كيما نقولوا حنايا ولا كاين اتجاهين، اما الانتماء الى التيارات المتطرفة الاسلامويه الارهابية، اما الانتماء الى الجريمة المنظمة والى عالم المخدرات. وعامة يعني العالمين هذو ما يدخلوا في بعضهم، نلقاو تنسيق كبير بيناتهم، عالم الارهاب وعالم المخدرات bien sûr وعالم الفساد. دوكا نتبعوا مع بعضنا شوية بالعقل واش راه صاير. La rumeur هذه هي اللي خلات الحراك يتعوج. لانه الحراك باش يولي في الصفة الاولى تاعو ما يوليش يا جماعه، واللي يقول لكم كلام غير هذا راه يغلط فيكم، ويعتبر من الناس اللي يمشيو في مخطط النظام الخامج اللي هو النظام الاستعماري اللي حاكم الجزائر. bien sûr دركا كي نهضر عن النظام الاستعماري، ما يهمنيش انايا تبون وشنقريحه وهذوك، ما نهضرش عليهم parce que ما يهمونيش خلاص. هذوك c'est des acteurs، ممثلين محطوطين، demain on peut les remplacer par d'autres acteurs. النظام الاستعماري اللي حاكم الجزائر، واش دار النظام هذا؟ النظام هذا يخاف من المطالب السياسيه، لانه المطلب لما يكون سياسي الاستجابة تاعو واحده، هي الحريه، استرجاع السياده. لمن؟ للقيادات السياسية اللي على راس المطلب السياسي اللي هزوا الشعب. وش يخلقوا هما؟ يخلقوا اقطاب كيما قلنا في une émission درناها مع un ami، العنوان تاعها l'émission قاعدة نوميد، العنوان تاعها c'était la fabrication de l'ennemi. كيما نخدموا العدو كيما نخدموا الصديق العدو او العدو الصديق. وش معناتها؟ معناتها انا لازم كاين ناس يكونوا ضدي، محال راح نعجب الناس الكل. donc واش ندير؟ نخلق انا الناس اللي ضدي، انا نبلاصي الناس اللي تكون ضدي باش انا نوجه الخطاب نتاعها اللي يكون ضدي باش يبقى تحت يديا. علاش؟ باش الناس اللي تكرهني بكل تستقطبها هاد الاقطاب اللي درت انا. Les pôles que moi j'ai créés va attirer ces gens-là autour d'elle. Comme c'est des gens que j'ai créés, que je manipule, donc comme ça j'ai le contrôle même sur les gens qui me détestent ou là qui sont contre ma politique. كي تيجي ثورة سياسية كيما هذه نستعمل الاقطاب اللي خلقت انا وقربتها للشعب، si vous voulez الحركة des nouveaux temps modernes، ونحركهم في الاتجاه اللي يخدم المصلحة تاعي. Je manipule ces pôles de manière à briller dans le sens où moi je veux que la lumière aille, pour orienter le peuple vers le sens que moi je veux, pour ne pas perdre la même politique. C'est ce qui s'est passé. Et bien sûr les pôles تعرفوهم شكون اللي استعملتهم الدولة، bien sûr استعملت الأقطاب نتاعها اللي هما باينين. كاين شي خلقوه جديد كيما بالعربي وصحابو، كاين شي قديم كيما طابو مخدوم من بكري وجماعته، كيما بوشاشي، كيما la clique كاع تعرفوها la clique، جماعة ما كانش ممثلين.